السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول لاناليز فينونسيير. في الفيديو ده ان شاء الله غادي نشوفوا شابيتر تاع لي راسيو. دونك غنتعرفوا على شنو هو التعريف تاع لي راسيو وعلاش كنستعملوهم وكذلك شنو هما الانواع تاع لي راسيو. دونك ركز معايا ويلا نبداو على بركة الله. بداية غادي نشوفوا شنو هما لي كلاسيفيكاسيون تاع لي راسيو وكذلك التعريف ديالهم. دونك لا ميثود des ratios peut éclairer l'analyse sur la structure financière de l'entreprise. Donc, حنا كنا شفنا في لي فيديو اللي فاتوا بلي كاينين دي بارامتر تاع ليكيليبر فينانسيير اللي هو الفون دو رولمون، لو بوزوان دو فون دو رولمون اي لا تريزوري نيت. دونك هادو كيعطيونا واحد الفكره شامله على لاناليز تاع لونتربريز. اما الا بغينا نديطايو داكشي بالتفصيل فبالتالي كنحتاجوا نحسبوا هاد لي راسيو هادو. علاش؟ حيت كيكليغيو لينا l'analyse ou la structure financière de l'entreprise. Donc, les paramètres de l'équilibre financier qui appellent واحد الفكرة شاملة، ولكن les ratios كيعطيونا داكشي بالتفصيل وكيوضحوا لينا مزيان لا سيتوياسيون فينانسيير اللي حنا فيها. دونك كيعطيونا واحد الفكرة على لا ستركتور فينانسيير، كذلك على لي زي كونترينت تاع لا جيستيون، كذلك كيعطيونا فكرة على بالنسبة لا ليكيديتي. دونك غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا بالنسبة لا ليكيديتي، وكذلك بالنسبة للافيكاسيتي productif de la séquence de la rentabilité d'exploitation. Donc au niveau général راه لي راسيو مهمين بزاف حيتاش كيديطايو لينا اش من سيتوياسيون فينانسيير اللي حنا فيها. زياده على الفون دو رولمون، بوزوان دو فون دو رولمون ولا تريزوري نيت، ضروري خاصنا نحسبوا لي راسيو. دونك نبداو بالنوع الاول من لي راسيو اللي هو لي راسيو دونديتمون اي دو ستركتور فينانسيير. دونك هاد الراسيو نيميرو 1 كنحسبوه بالطريقه اللي هي لي ريسورس ستابل كنقسموها على لي زيموبيليزاسيون. دونك كما كتشوفوا راها قريبه شويه للفون دو رولمون. اي هو الفون دو رولمون هو لي ريسورس ستابل ناقص لي زيموبيليزاسيون. دونك او نيفو جينيرال فاش نشدو لي ريسورس ستابل اللي هو فينانسمون بيرمانون ونقسموهم على لي زيموبيليزاسيون اللي هو لاكتيف ايموبيليزي، خاص يعطينا واحد العدد اللي هو كبر من واحد. Donc, خاص في الاخر تخرج لنا كبر من واحد. Ce qui implique que l'entreprise arrive à financer ses immobilisations et qu'elle reste une partie pour le financement de son besoin de fonds de roulement. Donc هنا إلا عطانا هاد العدد شدينا لو ريسورس طابل وقسمناها على زي موبيليزاسيون وعطاتنا كبر من واحد، هذا كيعني بلا لا سيتياسيون فافورابل، بلا الفون دو رولمون تيخرج بوزيتيف وكتشاط لينا واحد شويه باش نديوه للبوزوان دو فون دو رولمون. دونك هذه هي لا سيتياسيون اللي خاص يكون فيها بالنسبه لا سيتياسيون فافورابل، خاص يكون كبر من واحد. نشوفوا الغاسيو نيميرو 2 اللي هو لا توتال تاع لي ديت مقسومه على لا توتال دي باسيف. دونك هنا كنشدو فقط لا توتال تاع لي ديت، كنجمعوا لي ديت كاملين اللي عندنا في البيلون ديالنا كنقسموهم على التوتال تاع باسيف، يعني كنشوفوا لي ديت شحال كيمثلوا اون بورسونتاج بالنسبه للباسيف ديالنا كامل. دونك سو راسيو دون اون انفورماسيون سور لونديتمون جلوبال دو لونتربريز، كيعطينا واحد الفكره على لونديتمون ديالنا كي داير بالنسبه للونتربريز، لي ديت شحال كيمثلوا بالنسبه للتوتال باسيف كامل. ونشوفوا الغاسيو نيميرو 3 اللي هو لي ديت دو فينانسمون مقسوم على لو توتال دي ديت. دونك هنا كنشدو فقط لي ديت دو فينانسمون اللي داخل فيها لي زومبرانت اوبليغاتير، لي زوتر ديت دو فينانسمون، وكذلك لي زومبرانت اوبري دي زيتابليسمون دي كريدي. دونك هادو كاملين كيتجمعوا في لي ديت دو فينانسمون، كنقسموهم على التوتال تاع لي ديت، يعني كنشوفوا لي ديت دو فينانسمون شحال كيمثلوا من لا توتال دي ديت. Donc, ce ratio nous renseigne sur la structure de l'endettement qui a une fikra بالنسبة l'endettement ديالنا كي داير. نمشيو نشوفوا le ratio numéro 4 اللي هو les charges financières مقسومة على les dettes totales. Donc, ce ratio met en relief le coût de l'endettement de l'entreprise. Donc, هاد les charges financières كنشوفوا هادوك les dettes اللي شدينهم بشحال تقاموا علينا بالنسبه ليكو. دونك هاد لي شارج فينانسيير غادي نشوفهم في الشابيتر الجاي اللي هو ليطا اي سولد دو جيستيون. ونشوفوا لو راسيو نيميرو 5 اللي هو لي كابيتو بروبر مقسوم على لي فينانسمون بيرمانون. دونك كنشوفوا الفينانسمون بيرمانون كامل شحال كتمثل منه لي كابيتو بروبر. دونك كنشوف لي كابيتو بروبر شحال كتمثل من الفينانسمون بيرمانون كامل. دونك
سو راسيو اللي هو سميتو لوتونومي فينانسيير. دونك اون فوا تسمعوا لوتونومي فينانسيير راه هو الكابيتال بروبر مقسوم على الفينانسمون بيرمانون كامل. هاد لي راسيو هادو il doit être supérieur à 50%. خاص يكون يا اما كيساوي 50% يا اما بلو. حينتاش خاص لي كابيتال بروبر يكونوا كيمثلوا على الاقل النص تاع الفينانسمون بيرمانون. حينتاش plus l'entreprise aura des difficultés pour recevoir des nouveaux crédits. نفترض مثلا هاد الكابيتال بروب كيمثلوا فقط 40%، فبالتالي كنعرفوا بلا الفينانسمون بيرمانون كامل راه عندنا فقط من لي ديت، فبالتالي هذه واحد لا سيتوياسيون ديفافورابل. يعني قد ما كان هاد الكابيتال بروب ناقص قد ما غادي نلقاو صعوبه باش ناخذوا دوطخ ديت، وقد ما كان هاد البورسونتاج كبير مثلا 60% ولا 70% قد ما كيشجع اننا ناخذوا لي زوطخ كريدي وما نلقاو حتى شي مشكل. دونك هذا هو لو راسيو دوتونومي فينانسيير. والغاسيو نيميرو 6 اللي هو لي كابيتال بروبر مقسومه على لي ديت دو فينانسمون. دونك كنشوفوا الكابيتال بروبر شحال عندنا كنقسموها على لي ديت دو فينانسمون. لي ديت دو فينانسمون شفناهم اللي فيهم لي زومبرانت اوبليغاتير، لي زوطخ ديت فينانسيير وكذلك لي زومبرانت اوبري لي ايتابليسمون دي كريدي. دونك لي كابيتال بروبر مقسوم على لي ديت دو فينانسمون. هاد الغاسيو هذا il est très important pour la détermination de la capacité de remboursement de l'entreprise. Donc هاد الغاسيو هذا كنحسبوه باش نعرفوا واش لونتربريز قادره انها ترومبورسي لي ديت اللي خدات، واش هاد الكابيتال هادي قادره انها رومبورسي لي ديت. وهاد الغاسيو هادو خاصو ضروري في لا سيتوياسيون فافورابل يكون كبر من واحد، يعني خاص يكون لي كابيتال ديالنا كبر من لي ديت اللي كناخدو. وبالنسبه للغاسيو نيميرو 7 اللي هو لو ديت فينانسمون مقسوم على الكاباسيتي دوطو فينانسمون. هاد الكاباسيتي دوطو فينانسمون غادي نشوفوها ان شاء الله في الشابيتر الجاي اللي هو ليطا اي لو سولد دو جيستيون. دونك لي ديت فينانسمون كنقسموها على الكاباسيتي دوطو فينانسمون حتى هو واحد المونطون كنحسبوه بدي فورميل. بكل بساطه كنشدو هاد المونطون هذا كنقسموه على المونطون الاخر. نمشيو دابا نشوفو النوع الثاني بالنسبه لي راسيو اللي هو لو راسيو دو لا ليكيديتي، يعني متخصص فقط بالنسبه لا ليكيديتي. وقلنا اشنا هي لا ليكيديتي اللي هي لا ميزور لا كاباسيتي دو لونتربريز ا ريغلي سي ديت اريفي ا ان اشيونس. دونك ليكيديتي اللي هي واش كتقدر لونتربريز انها تخلص لي ديت ديالها ا كور تيرم بحال البنك الضو وكذلك لي سالاريين. النوع الاول من هاد لي راسيو دو ليكيديتي اللي هو لو راسيو دو ليكيديتي جينيرال، يعني كنشدو لي زاكتيف ا كور تيرم كنقسموها على لي ديت ا كور تيرم. بكل بساطه شنو هما لي زاكتيف ا كور تيرم؟ هو لاكتيف سيركيلون كنقسموه على لي ديت ا كور تيرم. لاكتيف سيركيلون اللي كيكون فيه ستوك لي كليونس لي كريونس كليون اي لي تي في بي، ولي ديت ا كور تيرم اللي هو متعلق بلي ديت فورنيسور وليطا كريديتور اي ديت اللي هو قل من عام. دونك هاد الغاسيو هذا exprime la capacité à faire face à son passif exigible de court terme avec son actif circulant. دونك هنا كنشوف واش لاكتيف قادر واش الباسيف قادر انه يفينونسي لنا لاكتيف ديالنا. كاين اللي كيعاوننا كنسيزي لي زوكازيون دوفر ال اوبتوني دي كونديسيون دو كريدي فافورابل. دونك هنا قد ما كان هاد المونطو هذا الغاسيو هذا كبر من واحد، ضروري خاص يكون كبر من واحد، راه كيمثل لنا اون سيتوياسيون فافورابل. يعني خاص يكون لي زاكتيف ديالنا كبر من لي ديت، يعني ديما لاكتيف خاص يكون كبر من لي ديت، يعني هادوك لي ديت داكشي اللي شرينا كثر من لي ديت. هاد المونطو هذا لاكتيف كثر من لي ديت ا كور تيرم. نمشيو دابا نشوفو بالنسبه للغاسيو نيميرو 2 اللي هو لو راسيو دو ليكيديتي ريدويت. بكل بساطه كيفاش ريدويت؟ اللي هو كنشدو لي زاكتيف ا كور تيرم وكنقصو منهم فقط لي ستوك موان لي ستوك وكنقسموهم على لي ديت ا كور تيرم ما كتبدل والو. دونك هنا نقصنا غير ستوك. دونك بالنسبه للغاسيو دو ليكيديتي اون روتيري لي ستوك كنقصو منهم لي ستوك كار سو parce que l'on décide que de vendre le stock qui sera immédiatement acheté. دونك هنا علاش كنقصوا الستوك؟ حيت واحد الستوك ماشي عنده واحد لي ليكيديتي انسيرتان، ما متاكدينش بلا الستوك غادي يتباع ولا ما غاديش يتباع. فبالتالي اين فوا كنبيعوا الستوك كنحطوا الستوك فاش يتباع راه ما متاكدينش 100% بلا غادي يتباع. دونك كنحيدوا الشك، يعني كنحيدوا لي ستوك.
كنشوفوا الراسيو نيميرو 3 اللي هو لو راسيو دو لاكيديتي ايميديات. ça veut dire كنشدوا لا ليكيديتي كنقسموها على لي ديت ا كور تيرم. اشنا هي لا ليكيديتي؟ هما لي ديسپونيبيليتي اللي هما لا تريزوري بحال لا بنك اي لا كيس، كنقسموهم على لي ديت ا كور تيرم اللي عندنا. دونك هاد الراسيو هذا il mesure la liquidité immédiate par rapport aux dettes à court terme. كنشوفوا واش هاد لا ليكيديتي كنقارنوها انطلاقا مع لي ديت ا كور تيرم. C'est aussi le meilleur indice de la capacité de honorer les dettes à une échéance imminente. Donc هذا هو الراسيو نيميرو 3. كنشدوا لي ليكيديتي كنشوفوا واش هاد ليكيديتي هادوك لي ديت ديالنا اش درنا بهم، شحال جابوا لنا بالنسبه لا ليكيديتي ديالنا، وكذلك واش هذيك لا ليكيديتي يعني داكشي اللي عندنا في الكونت بنك والكونت كاس واش قادر انه يفينونسي لينا هادوك لي ديوت ديالنا. ونمشيو نشوفوا البارتي الثالثه من انواع تاع لي راسيو هو لي راسيو دو رونطابيليتي فينونسيير. دونك كل ما هو مرتبط بلا رونطابيليتي بالنسبه للونتربريز. الراسيو نيميرو 1 اللي هو الريزولطا نيت مقسوم على لي كابيتال بروبر. دونك كنشوفوا الريزولطا ديالنا شحال خرج، شحال ربحنا هذا العام هذا. دونك سو راسيو اي انتريسي بور لي اكسيونير. دونك هاد الراسيو هذا بزاف كيكون مهتمين به لي زاكسيونير، حيتاش هما مهتمين به، حيتاش هما اللي كيشوفوا شحال خرج ليهم لي بينيفيس تاع العام هذا. والراسيو نيميرو 2 اللي هو الكاباسيتي دوتو فينانسمون مقسوم على لي كابيتال بروبر. دونك هاد سو راسيو هذا impose mesure l'importance de les ressources de financement générées par l'entreprise par rapport à ses capitaux propres. Donc كنشوفوا الكابيتال لي كاباسيتي دوتو فينانسمون شحال كتمثل بالنسبه لي كابيتال بروبر، وحنا غادي نشوفوا لي كاباسيتي دوتو فينانسمون كيفاش كنحسبوها في الشابيتر الجاي. والشابيتر والراسيو الثالث والاخير اللي هو لو ريزولطا نيت مقسوم على لي كاباسيتي دوتو فينانسمون. دونك كنشدو الريزولطا كنقسموه على المونطون تاع الكاباسيتي دوتو فينانسمون، وحنا غادي نشوفوا في الشابيتر الجاي ان شاء الله كيفاش كنحسبوا هادشي با ديتاي. دونك هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذا، نتمنى ان الشرح يكون واضح ومفهوم. دمتم في رعاية الله، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.